وتغير مسايير الود ومجاريه، فتطهر القلوب من أوضار الحقد والشحناء وتغسلها من أدوار الكراهية والبغضاء. عاد العيد لتنتشل لفحته كل كئيب، وتسلي فرحته كل مكنون، وتواسي بهجته كل مهموم. جاء العيد ليغسل وجوها ارتسم الحزن على قسماتها، وخيم الأسى في ساحتها، وتسلل اليأس إلى باحتها. واللهف لا يرد فواتا، والتحسر لا يحيي مواتا. فلست بمدرك ما فات مني بلهفة ولا بليت ولا لومي. فاستثمروا العيد في علاج القلوب الكثيرة ومداواة النفوس الحسيرة، وزوروا المرضى والسمنى والمهمومين، وأعيدوا البسمة لمن فقدها والفرحة لمن أضاعها. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، التهنئة بالعيد تزيد المودة وتوثق المحبة، والمصافحة تفتح بسور التعارف والألفة. فاجعلوا تصافح الكفوف عنوان صفاء القلوب وسلامة الصدور. واصفحوا عمن زل وأخطأ، واعفوا عمن ظلم وأساء، وجودوا بالمودة وروحوا بالمحبة. وعبقوا عيدكم برائحة العفو الذكية الزكية، وأعلنوا العفو وأظهروه حتى يفوح عبيرهم ويطيب أميرهم. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. وأي عيد للقلوب المتهاجرة، وأي بهجة للنفوس المتناحرة، وأي فرح للأيدي المتشاجرة. العيد ميدان للسلام والتآلف، عيد تتآلف فيه القلوب وتجتمع فيه الكلمة ويلتئم فيه الصدر ويخزى فيه الشيطان. لا عيد لنفوس يقودها الكبر والغرور والظلم، ولا عيد لمن اغتسل غسل العيد ولم يغتسل من أدوار الشحناء والبغضاء والعداوات، ولا عيد لمن لبس ثياب الأعياد على أدران الأحقاد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، الأسرة غذاء الروح ودواء الجروح، والعيد ميقات تلتئم فيه الأسر وأصولها، وتلتف فيه أطرافها، وتجتمع فيه فروعها، ويلتقي فيه شبابها وشيوخها. فقوموا بواجب الصلة والبر والإحسان، وغرسوا في نفوس أبنائكم وبناتكم قيم الولاء للدين والعقيدة والتوحيد، والولاء لهذا الوطن المجيد وأمنه واستقراره ووحدته ورحمته الوطنية، ووجوب لزوم الجماعة ونبذ الفرقة والاختلاف. واحملوهم على منهج الوسطية والاعتدال، واحموهم عن مسالك التطرف والغلو والإرهاب، وشجعوهم ليكونوا عونا لرجال الأمن في حفظ الأمن والنظام، وادخلوهم إلى مرافق العلم والمعرفة والتفوق والنبوغ، ونشروهم على مكارم الأخلاق والشيم والنزاهة والطهارة والفضيلة والعفة في المنطق والطعمة والفضة، وربوهم على الحلم والعدل والتواضع وصلة الرحم وتوقير الصغير والكبير وإجلال أهل الفضل والعلم. والفضل أن يكون
فتلحق الرجل فجعل يبكي ويهتف، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما تقرأ كتاب